الله ومان الله، هاي وليدي سنتين ما زرته، بس بالاحلام اشوفه. عيشتي ايش؟ يوم الصخ خبزه و4 ايام ماكو. ربع بعد. يلا خلص. شلون رمضان وياك؟ صايمه؟ صايمه اليوم بس فطرت. شلون عيشتك هنا يمه؟ والله يما عيشتي بالضيم، عيشتي ايش؟ يوم الصخ خبزه و4 ايام ماكو. والله انت بعد احكي له بالصحيح. 4 ايام ماكو؟ اي والله واكثر واكثر، ظلن بلا خبزه. يعني جوعانة تنامين؟ انام جوعانة وجعت وعريت وبردت وبالحرحار كل شيء قضيت، حتى فروخ هذا وليدي بعين الرايح هذا اولى من السبني، قال لي يما ليش خلفتينا؟ والله والله ابوي ميت وسبني ويا المغرب. كلها تحس ايام، كلها احكي لكم لو هسه تقول رمية كلها بالضيم قضيتها، كلها شفت انه الطين مرات ماكو ماي، حطيت عليه اللي جات لايلون وبطولة شبه 15 سنة 20 سنة ما شايفه لا سوق. هذا مستوصف هنا يقولون ما اروح، مرة رحت له لقوا الضغط عندي مرتفع 200 وطردتني، قالت انت وين راديه؟ انا ما كل شيء ما عندي، الله ومان الله، هاي وليدي سنتين ما زرته، بس بالاحلام اشوفه. بيت؟ إيه توفى والله. إيه، وهالوقفة هاي. وهالوقفه وهالساده كلها كان هيك ناس جاية متجمعه ببيتي، وقلت لهم شفتي الصبح كلكم هسه، قلت له ناس هواية من ضمنهم السيد. إيه، وأنت سولفت دخلت علي، الحلم، صح. سولفت ابو ابراهيم، قلت لها قلت له هيك ناس متجمعه ببيتي والصبر، وهم يعني مرة السيد وحلمته، وقلت له السيد موجود، قلت له هيك سيد انتم شفتينا احنا البارحة. بالحلم كنا؟ ايه شفت هواي ناس. واقفين يمك ايه وتصور. بالحوشي وهيك تصور، وكان جايبه غراض حتى سقه مال اللي خضون بيه، قلت له وياهم. إيه خير هذا. وتوره وعلاليق بعد ما اقدر اقول لك، وحق الله ترى ما انا ما احكي غير الصدق، كلها يا ولييني يرجع علي يقول لي دعائك الله استجابة. انا ترى كل لا عندي شيء ضامته لو ربع دينار ما عندي. ربع بعد. الشاهد ها شوفوا عليه هسه راواني وجوهكم، ان الله خلقني ما عندي ربع، ما يوم طلعتوا عندي ربع. هاي ال 20 يوم هدم جديد ما حد لابس، فراش جديد، فراش جديد، كل شيء ما عنده، حتى مرات على القاع قاعد. شو تقول؟ ماكو والله بس 30 سنة ما طاف بسوق. كل شيء والله ما طاف. 30 سنة ما مشتري وهذا عباية. الاملاك 30 سنة ما المنتفي، مشتري هدم. هذا الاملاك السعدون. عافية. إيه. عال ما عندك. هو خطيه ما عنده، وانتم هو ابن عمه ما هو غريب، لا عنده اخو، لا عنده ابو، لا عنده ام. عكس السؤال هم اخواني فريخاتي قاموا يستحوا شوية. شلون ما تدري؟ عاد بعد وليدي قالوا والله طهرت وذاك الولد تريدونه بخاطركم. قاعدة شربه ماي الصبح، والله يا اخويا وما تقوى قاعدة شربه ماي، صيح يا ابو ابراهيم وليدي مات، يما ابني مات عليك. والله كيف يسوي؟ وقاعدة انا شربه مي وما ما حد بس انا. اي ويا الصبح. ويا الصبح وانا قاعدة شربه مي، تو وليدي ليش تو يباوع لي؟ يا اخويا هو لا حكى ولا ضحك ولا مشى هالوليد. ما شاف شيء. كل شيء ما شاف، لا لمس بيده ولا بعد طير من طيرات الجنة. صار قد ما زايرته. ولا رحت له. ولا راحت. بعد اليوم اللي ما عنده يا اخويا خلوها ما يستدري البليم. ايش تقولي له؟ وين اموت عليه ابكي بعد وسع بيدي. والله انا ما ضل عندي قلب اسمع. والله اخوي اشكركم. ابراهيم وطبتكم خير وبركة. شو تسوي؟ شوف بس اقول لك سالفة، والله مقصرين وياك. نعم جزاهم الله الخير. والله كلكم خير وبركة. واحنا واجبنا كلكم خير وبركة. ودي شنو اللي عندي اعطيكم اياه. الله يحفظك. يمه فدوى اروح لك، انت حسرة عليك السوق، حسرة عليك اللبس. خلنا اقول لك يجون ناس وطلعت علينا ما شو يسمونها؟ ما شو اسمها، كان يقولون انت عندك ريل ما قلت له يمه هذا ما عنده شيء. يمه هسه احنا جايبين لك معاش. بعد افرح واحد ما افرح ليه؟ شو تسوين بيه؟ هم اعيش بيه عاد. طبين السوق لو لا؟ هم اطب له، انا ادوخن من السوق، هم ما عندي فلوس، ما ادوخ لا ادوي واعالج لا شيء. احنا جايبين لكم معاش وزارة العمل. اشكركم الحسين يحفظكم. الحسين يحفظكم بجاه ام البنين، يا الهي يا مولاي سهل اموركم، كل حاجة صعبة كن يسهلها لكم. اي والله يا الله. اي والله الله يسهل. الله يسهل. تفضل استاذ علي تفضل. انا فقيرة بالامام من دعيتكم، كل جمعه نصفه وبالمطره نصفه وغسله. وعليكم السلام، حياكم الله، اهلا وسهلا. شلونك استاذ؟ الحج ابراهيم ما عنده راتب رعاية وبعد حالة. نعم. شوف. اجراءاتكم استاذ علي، الراتب جاك والمعاش جاك. اللهم صل تاخذها للسوق. اللهم صل زين على وتشتريها تشتري مال العيد. ان شاء الله. ها والله تاخذها هم للصالون، ها تعدل روحها بعد. كل شيء اسوي. كل شيء تسوي؟ أم إبراهيم فجعتنا ووجرت نيران قلوبنا. تخيلوا امرأة بهذا العمر ما شايفة سوق ولا ملامح مدينة. هاي فعايل العوز.